تعالي تعالي، ما هو انت فرقتي علينا الناس. تعالي بعد اذنك يا نجم صاحبي. ها بعد اذنك ثواني بقى. انت بعد اذنك ثانيه واحده حبيبي. بص احنا شباب زي بعض تمام. انا عايز بس عريس لاختي كده، انت فاهم، واحد ابن حلال شكل حالاتك كده. لا والله صعب انا مالي بالكلام ده يا عم. اسمع بس مني يا عم، مش عايزين منك ولا مهر ولا شبكه. بس ازاي يعني يا عم؟ زي الناس. انا هقلي بقولك خالص يعني اجيب لك عريس. انا هقول لك دلوقتي على حاجه. انا دلوقتي واخدك كده شاكب راكب لعريس لاختي. شاكب راكب ازاي يعني؟ ازاي شاكب؟ إيه؟ ايه هو اللي مش عاجبني انت التاني؟ مش احسن من ابن عمك؟ ازاي يعني؟ ازاي اتكي بس على استني يا ستي. استنى ازاي انت تقعديني في ايه؟ استنى يا عم. ازاي يعني؟ انا ولا انت شكلك عاجبني؟ استني بس اديني سكت. انت يا عم كلمني بس اتكي على الصبر. ازاي يعني اجيب لك عريس؟ انا بقول لها تتجوز ابن عمها وهي مش موافقه. وانا مالي بالكلام ده؟ ازاي ما بحبوش؟ وانت عارف يا ستي وانا مالي؟ ازاي انت مالك؟ الا ابعد عني. اسمع يا صاحبي، جايب لك عريس منين انا؟ يا عم انت امشي يا عم. انت بتتشنج ليه؟ ده انا بجوزك جوازه هتفتخر بيها. يلا عشان بضرب. يلا مع اخوك. بص حلو ده عاجبك؟ يلا اتكل على الله. شكله مش حلو بس اهو اللي انت شايفه. يلا يا عم اتكل على الله. هو مرزع او شكله مرزع بس عامل ازاي؟ بص عامل ازاي؟ اتكل على الله يا ابو الصحاب. بص يا ابو الصحاب، بص تعالى بس كده تعالى. استني بس كده، استني انت اهدي. استنى صح اقول لك حاجه وربنا. امشي يا عم. ثانيه واحده. طب امشي. تعالى اهو. عريس مين يا عم؟ اسمع بس مني. اسمع مني. مجانين ولا ايه؟ اسمع مني. امشي يا عم امشي. ثواني يا ابو الصحاب. اه يا عم. ثانيه يا ابو الصحاب. امشي. هرضيك. يا عم تكلم. احنا عايزين نخلص الموضوع ده كده، انت فاهم؟ ودي بدل ما اشتريك يا عم. انا مجنون اتكل على الله. يلا خلي بالك، يا لو جايه معاك بحكايه انا ممكن ما اتصورك عليك. انا مجنون. يلا يا عم ما تزقهوش كده. اصل كويس ان انا بس بعد كلام. تعالي ورايا. تعالي ورايا طبعا. بص هرزع لك. هرزع لك يا عم. هرزع لمين؟ بص يابا امشي يا عم. انا همشي عمي. انا همشي عشان ما اضربكش واقل منك. خلاص هقول لك حاجه والله. هقول لك حاجه. واحد الله. ثانيه واحد. واحد الله. واحد الله. بنهزر وربنا بهزر معاه. والله بهزر معاه. ثانيه والله العظيم بهزر معاه. بص يا صاحبي دي كاميرا خفيه. كل سنه وانت طيب. والله كاميرا خفيه. اهدى اهدى اهدى. بص كده بص كده فوق هنا. ها بص هنا كده. ما تزعلش يا صاحبي من اللي حصل. بنهزر معاك والله. كل سنه وانت طيب تمام. هتتذاع على قناه النهار. قشطه حبيبي. موافق ليها تتذاع؟ موافق يا عم حبيبي. ابو الصحاب ما تزعلش يا من اللي حصل. تعالى بقى اتجوز وارضيه. يلا هيشتري. يلا